لك هذا اخذ موبايلي من ايدي. هسه دق الباب عليهم، يقول ليش تصور؟ ايش تسوي يعني هسه؟ حلو انا هسه راح ادق الباب، ايش تسوي؟ مجبور. قواكم الله. اهلا وسهلا. يقول لك ما شفت موبايلي؟ موبايلي وقع لبيتكم. موبايلك ايش يسوي ببيتنا؟ موبايلك شلون وقع ببيتنا؟ كنت مستعجل، اركض من هنا وموبايلي وقع لبيتكم. تعال اخوي تعال تفضل جوا. شلون موبايلك وقع ببيتنا؟ ايه. اقول لك انت تركض، الموبايل مالك طوبة وقعت على القاع ورجعت دخلت ببيتنا. اذا موبايلك وقعت راح تطب من جوا، بس من جوا ماكو شيء، شلون تدخل؟ فهمني الصراحة، لا اقعدك بعدين انت وعمامك تجيبون نخسركم. ايش عندك وشنو غايتك؟ فهمني. احكي الصراحة، لا تخاف. راح احكيكم صراحة، انا كنت مر من هنا، سمعت اصوات، صوت النساء، ما اعرف شنو، اجى اصوات غريب من بيتكم. انتم بابكم لا مخلين فتحه حتى اضحك عليه. كل شو ما لقيت وحرز ايش تسوي؟ طلعت الموبايل صورت من فوق حتى اشوف المنظر، شو اكو. ما اعرف احد من عندكم سحب الموبايل من ايدي. بعد ما اسويها وين الموبايل؟ يا عم ما تعرف اذا اكو عوايل جوا شلون تصور البيت؟ والله مالو شوقي، تعرف شو اسوي لك هسه هنا؟ اسحسلك هنا، بس لو ادعي ربك شوقي هنا. موبايل ترى ما بي شحن، وين الموبايل؟ والله بعد ما اكررها. هو هذا كان ايه؟ ايه هو هذا، والشحن ماله قليل. ايه. ما دام انطيت موبايل من رخصتك، انت لازم تنطينا هسه 200,000. شنو؟ شلون صورت بيتنا؟ هسه لازم تنطيه. والله بعد ما اكررها يا معود ما اسويها. طلع على السريع. يلا ايه صير هيجي خوش ولد. ما شايل، شوف بس هذا اللي عندي. طلع ذاك. هذا هواي. يلا اطلع. ما تتكرر. سعد شنو هذا الفضول عندك؟ هسه انطيت 200,000. تعال وياك سعد، اقعد عاقل خاطر، روح بطريقك، تعال بطريقك، اللي طالب شكله داخل البيت امشي.